عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم جيتكم فيديو جديد، غادي نقدم لكم واحد الملوي في الفران، ملوي ما كيتلوى بالزبده. غادي نوريكم مقادير. عندي 2 زلايف دقيق طحين فورس، وعندي واحد زلافه ديال الفينو، وعندي مغروفه صغيره معمره الملح، ومغروفه كبيره ما معمرهاش السكر، ومغروفه كبيره ديال الخميره، حيت الحال بارد ضروري خص يكون الخميره زايده. وعندي كاس عفوا ماشي كاس، 4 كاس د الزيت، وعندي نص خماره مغروفه صغيره د الخميره ديال الحلوى. بغيت نوريكم المقادير. هيا ما معمراش خميره د الحلوى ايديال، انا ايديال المغروفه ما معمراش. وانا قلت لكم 4 كاس د الزيت. غادي نكب هاد الزيت هنايا، وغادي نخلط بالماء دافي. نخلط بالماء دافي بعد ما السكر مع الخميره باش تعطي المفعول ديالها دغيا. نخلط هاد الطحين مع بعضيتو. انا ما عملتش من 2 زلايف د الزيت د الطحين، عفوا 2 زلايف د الطحين الفرص وزلافات فينو، يجيو مزيونين هاد الملويات في الفران. كتعجنوهم حمضه ديال الرغايف. عجنتهم غير هنايا في القسعه باش تبقاو تعرفوا العبار د العجين، حيت العجانه كتعجن ماشي ما كتعجنش، ولكن هادو كيطلعوا مزيونين بالعجين د اليد، يجيو مزيونين. تعطيوهم الماء، تسخوهم بالماء باش كيجيو مزيونين. طلعوهم شي قاصحين، خصهم يكونوا شويش مخوفين. نجمعو بعدا هاد العجين هاد الطحين. غنوريكم العجين ديالها. دابا غنرشو الماء وغادي يتعجنوا هيدا باش كيجيو مزيونين منفوشين. بلاتي نطلع هاد الكيكه كل ما تعملوا لهم هيدا الماء كيجيو مزيونين، كيعطيو الطوع ديالهم ساهلين. تكون عندكم الزبده، تقدروا تعملوا 2 خبيزات هيدا تفطروا بيهم، ولا تعملوا كسكروط. يجيو مزيونين، ما فيهم شي الزيت بحال الرغايف. الرغايف كيكونوا شويش ميدومين. شويه د الماء
معجنهم هيدا كاع ما تعكوهم، غير هيدا. هادو ما كيبغيوش يلحلك، كيبغيو رشه د الماء تعملوا لهم هيدا حتى كينشف منهم ديك الماء. هيا حط عليه فيه الماء كتديوه. نتمنى الله بلي هذا الشيء يعجبكم اللي كنعمل الحاجه اللي كنعمل في داري كنشاركها معكم. كنبغي نشارك معكم حاجه داري، كنعملش بزاف، غير شويه الانسان باش ما كيملش. بقاو معايا تنكمل باش ما نطولش عليكم فيديو. من بعد ما عجنتها مزيان وخليتها ترتاح، هي دابا ارتحت لي، عملت لها ميكا وخليتها ترتاح. دابا غنقسمها، غنعمل غير جوج كبارين باش كيجيو مزيونين. خمروا تبارك الله. بلا ما تعملوا الزيت، قرصوها غير هيدا، كيجيو منفوشين هاد الخبيزات. كنقولوا لهم الملوي الزبده، ولكن كاين اللي كيعمل ديك الملوي ديك الطريقه ديال الزبده والسميده. انا ما كنعملهمش السميده، كنخليهم يخمروا. كتقرصوهم بحال الخبزه. دابا خامرين، دابا غنعمل الزبده. عمرهم الزبده باش كيجيو فازقين مزيونين، كيجيو عامرين الزبده. اي زبده. دابا غادي نجيب هادي هيدا، وغنجيب هادي هيدا، نخلي هادي ترتاح. نجيب هادي تابعوا معايا كيفاش كنعمل. قلت لكم كنقرصها شي بالزبده. ساهلين ودغيا كيخمروا ودغيا كيطيبوا. يعني في الصباح بنادم ينوض يسبقهم هما الاولانيين يفطر بيهم. يريد الانسان ينوض يتوضا يصلي يجمع شويه دارو حتى كيكونوا رتحوا وفطرتي بيهم. والزبده نخليهم يرتاحوا شويش باش غادي يطلقوا لي. طولوهم هيدا ونخليهم واحد 4 ساعات يزيدوا يخمروا، غير يرتاحوا. ماشي الا كانت 4 ساعات، داكشي على حساب الجو. دابا البرد اللي غنخليهم شويش يزيدوا يرتاحوا، بعد غنرجع لكم باش غنوريكم كيفاش غنلويهم. بعد ما ارتاحوا لي غادي نهز هادي غنزلها هنايا الصينيه. الصينيه هنايا كتعملوا الزبده. قلت لكم هاد الزبده، هاد الخبزه كتبغي الزبده كتلوي هيدا.
متركوهاش بزاف باش تجي معمره. سمحولي غادي نعوض الكاميرا تجي على يدي. هيدا دابا غنوريكم كيفاش غنطلق هاد كاسة الزبده حدايا، وانا كنجبد كنلوي كنجبد. كنلوي كنجبد بلا ما تبقاو تقرصوا بزاف، غير شويش. بعد ما كتنيوها بحال الرغيفه كتجي مورقه من داخل. هادو ماشي كيجيو مورقين بحال ديك الملوي اللي كيعدلوا الاخر، كيجي بحال الخبز ولكن داكشي من داخل منفوش بالزبده. نعملو الزبده نقلبو هيدا دابا غنخليهم يرتاحوا باش غادي نقرصوهم. من بعد ما رتحت لي الخبز وقرصت شويش كترتاح عاود كنرجع لها نقرصها. ها هي دابا نخليها ترتاح. ها هي قرصتها حتى هادي قرصتها، ها هي دقيت عليها. دابا نخليها ترتاح مده تتخمر، خصها تخمر بحال اللي كتخمر الخبز باش كتجي منفوشه. خصها هذيك الخمير ديالها. يعني دابا البرد ما عرفتش واش نص ساعه اولا ربع ساعه. غنغطيها بواحد المنديل سخون باش غادي تخمر بلاتي عليها. ديك الساعه نرجع لكم من بعد ما تخمر. من بعد ما خمروا لي الخبزات ديالي انا عملتهم باش خمروا لي دغيا. سخنت الفران وطفيته ودخلته حيت دابا البرد. الا بغيتو تخلطوا بيضات ودهنوهم، انا كيعجبني نعملهم الزبده باش كيجيو محمرين بالزبده احسن. من غير طريفات هيدا تقبوهم شي. كاين اللي كيبغي يعمل يدهنهم بالصفار د البيضات، انا كنعملهم غير الزبده. دابا انا سخنت الفران. بعد ما سخنت الفران د البوطه عندي باش كيجيو مزيونين، غادي ندخلهم يطيبوا وغنرجع لكم بعد ما غيطيبوا. هاهما شوف تبارك الله خمروا. نرجع لكم بعد ما غيخمروا، ديك الساعه نرجع لكم. بعد ما طابوا لي الملوي ديالنا، هذا كيقولوا له الملوي بالزبده، كاين اللي كيقولوا المخمر، حنا هنايا كنقولوا في الشمال كنقولوا له الملوي. ها هو شوف تبارك الله كيف جا، هما جاو محمرين. هنايا هادي جات لي شويه محمره. ها هي شوف تبارك الله كيف جاو غوزلان، جاو هشاشين. هذا هو النهايه ديال الملوي ديالي. حنا كنقولوا له انا ملوي، كاين اللي كيقولوا المخمر. ها هو شوف تبارك الله كيفاش جا. وما تنساونيش تدعموني بلايك واشتراك وكومونتيرات ديالكم مزيونين. وهو برير الداتاي بالشيبه، واللي بغى يعمل العسل وباش ما بغيتو تاكلوه بالزبده بالعسل. يلا بسلام عليكم والصحه والراحه.